السلام عليكم البنات، مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا bien، وان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا la vidéo وانتم في احسن حال يا ربي. البنات كما شفتوا في بداية الفيديو رانا اليوم في حديقة الحيوانات بمدينة وهران. كنت خرجت البنات انا والعائلة تاعي، وكما تعرفوني انا اي بلاصة نروح ليها ولا اي ولاية ولا منطقة نخرج ليها نصور لكم، يعني وين نروح نصور لكم معايا، نصور لكم اجمل المناظر واحلى الاوقات اللي نقضيها مع عائلتي وانتم عائلتي الثانية، نصور لكم كل شيء. فمرحبا بكم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo. هنا البنات كنا خرجنا في حديقة الحيوانات كما قلت لكم بمدينة وهران. قلت نصور لكم كل شيء، نصور لكم هذه الحديقة. هي صح جاية صغيرة بصح شابة بزاف، تقضوا فيها جو شباب، تدوا فيها أطفالكم يتعرفوا على الحيوانات يكتشفوهم. فيها بزاف تاع الحيوانات البنات، يشوفوا المناظر الطبيعية. حتى واحد كي يكون كاره كيما نقولوا حنايا، تكون النفسية تاعك ماهيش مليحة، تخرجوا يعني تخرجوا وتبدلوا الجو وتشوفوا يعني المناظر وتشوفوا هذه الحيوانات اللي ربي سبحانه وتعالى خلقها، يعني وتعرفوا أولادكم كذلك، تخرجوهم يشوفوا هذو الحيوانات ويكتشفوهم ويتعرفوا عليهم. هنا البنات راني نصور لكم، ما خليت حتى جهة ما صورتها لكم، صورت لكم كل شيء. قولوا لي البنات انتوما وين فوتوا عطلة تاع الصيف والخرجات تاع سبتمبر؟ يجوا بزاف شابين، شكون اللي توافقني الراي؟ انا الخرجات اللي عجبوني هي تاع جويلية اوت، هذيك تاع بحر وكل شيء، لكن تاني في سبتمبر قبل الدخول المدرسي، يعني هذو الايامات يكونوا يعني الاجواء شابين، يكون الناس بزاف، يعني صراحة تكون مناظر شابة، وكي تخرجوا في الشارع تلقاو اجواء شابة، خاصة في الولايات اللي يجوهم الزيار والسياح بزاف. هنا البنات راني نصور لكم هنا مكان القرد كما راكم تشوفوا، كان بزاف قرودة. كذلك البنات كاين سناجب، اسد، نمر، لبؤة، هذو شابين بزاف. كاين هذوك البنات البط، الوز، يعني كاين كل شيء، كاين بزاف انواع تاع الطيور. حتى المناظر شوفوا البنات كي راني نصور لكم مناظر بزاف شابة، فيها اشجار، فيها حاجات خضرين هكا، يعني تبدلوا جو. قولوا لي البنات وين فوتوا les vacances تاعكم؟ est-ce que فوتوا les vacances تاعكم داخل الجزائر ولا خارجها؟ خلوا لي في التعليقات باش نشوف وين روحتوا وين راكم تفوتوا les vacances. وبالنسبة كذلك البنات les vacances لازم تفوتوها. شوفوا هنا البنات راهم دايرين الواطه صغار، سيارات صغار للاطفال باش يلعبوا فيهم. وهنا كذلك البنات كان عصافير شابين بزاف، كامل الالوان يعجبوني انا بزاف العصافير، الالوان تاعهم شابه، حتى اصوات تاعهم اللي يديروها شابه. كاين يعني بزاف عصافير انواع بزاف شابين كما راكم تشوفوا. صراحة أنا نبغيها بزاف ونرتاح فيها، كل واحد وين يبغي يروح، يعني كل واحد والإرادة تاعو. هنا البنات كاين أفعى، وهنا النمر كما راكم تشوفوا، الأسد، النمر، كامل هادو تقدروا تدوا أطفالكم البنات يكتشفوا كما قلت لكم، يكتشفوا حيوانات والطيور. يعني كان حيوانات مفترسة، كان حيوانات أليفة، وكاين حتى الطيور كما راكم تشوفوا انواع الطيور بزاف. وكاين حتى وين يلعبوا بالسيارات كما كنتوا تشوفوا البنات، اللي ما يبغيش يدور، ولا كاين حتى الصور اللي يبغي يتصور، كاين خيل صغير اللي يبغي يركب في الركوب الخيل، يعني حصان هكا صغير، فرس يعني يركبوا فيه الاطفال، يتصوروا مع الببغاء. كاين اجواء جميلة تماك كما راكم تشوفوا حبيباتي. حتى المناظر الطبيعية رائعة، كامل اللي راحوا لها تعجبهم. هنا كاين التمساح كما راكم تشوفوا البنات، صراحة كاين بزاف قلت لكم من هادو الاشياء، من هذه الاشياء، يعني هادو الحيوانات اللي ما نشوفوهمش في الحقيقة تلقاوها كامل في الحديقة. هنا القرد البنات راه يلعب. وهنا الفانك، هذا الفانك الجزائري اللي يكون تاع الجزائر، يجي في صحراء الجزائر الفانك. وهنا البط والوز يعني في البحيرة تاعهم. يعني هذه البلاصة اللي تعجبني بزاف كي نشوف الوزات والبط وكل شيء.